السلام عليكم، كيف دايرين؟ بزاف منكم كيسولوني شكون المهدي وشنو كيدير في حياته بعيد عن القناة. قررت اليوم نفتح لكم قلبي ونصور هذا الفيديو باش نكون قريب منكم. ولا كنتي من العائلة ومساندني ما تنساش دير j'aime و commentaire، ولا كنتي جديد دير abonner باش نكبروا هذه العائلة. على بركة الله نبداو. شكون انت وشنو مستواك الدراسي؟ باش نجاوبكم على هذا السؤال بلا ما نعقد الامور، انا المهدي، شاب من كازا، بحالي بحال بزاف ديال الشباب. عندي طموح وعندي احلام كنحاول نحققها. بالنسبة للمسار الدراسي ديالي، انا قريت باش نبني اساس لحياتي. خديت بكالوريا ادبي ومن بعدها توجهت للميدان المهني وحصلت على دبلوم تقني في تسيير الانتاج، وزدت عليه دبلوم تقني متخصص في تسيير المقاولات. ولكن الصراحة اللي بغيت نبارطاجي معكم هي هذه: الدبلومات عطاوني اساس، ولكن الخبرة ديالي في الميدان هي اللي كبراتني. حاليا انا خدام في domaine industriel pharmaceutique، وهاد الخدمة بالمتاعب ديالها وبالتحديات ديالها هي اللي خلاتني نعطي قيمة للوقت، وتعلمت فيها باللي حتى حاجة ما كتجي بالساهل. علاش قررتي تفتح قناة في يوتيوب بالضبط في هذا الوقت؟ بالصراحه كنت دائما كنحس باللي عندي بزاف الافكار وال vibe كازا اللي خاصو يوصل. كنت كنتظر الوقت المثالي، ولكن اكتشفت ان الوقت المثالي هو دابا. بغيت نكون صوت الشباب اللي كيقلب على راسو، وبغيت نبارطاجي معكم الواقع د حياتنا بصدق، بعيد عن تزييف السوشيال ميديا. شنو هو اكبر تحدي واجهتيه في بدايتك؟ اكبر تحدي كان هو الخوف من راي الناس والحشمه اللي كانت غالبه عليا. شحال من مرة كنت باغي نصور لقطة وكنتردد، خايف من نظره الناس وكلامهم. هاد السجن الخوف هو اللي كنت خاصني نكسره باش نبدا، وهاد القناة هي التحدي ديالي باش نكون حر. شنو كطمح توصل ليه من خلال هذا المحتوى؟ الطموح ديالي ماشي هو عدد المشاهدات، الطموح ديالي هو نبني عائلة حقيقية. بغيت شي نهار شي واحد يكون حاس بالضغط او ضايع في طريقه، يدخل القناة ديالي يلقى شي حاجة كتخليه يفكر ويتحمس او غير يضحك وينسى همومه. بغيت نكون صاحبكم في الطريق. شنو هي الحاجة اللي كيعتبروها الناس عادية ولكن انت كتشوفها مهمة؟ الوقت. حنا كشباب كنضيعوا وقتنا في شي حوايج تافهة بزاف، وكنساو باللي الوقت هو اثمن حاجة عندنا. كنشوف التركيز على الذات وبناء العقلية شي حاجة مصيرية، وكنحاول نركز عليها في فيديوهاتي. كلمة للمتابعين اللي كيدعموك من نهار بديتي. شكرا، هاد الكلمة قليله في حقكم. بفضل الله وفضلكم هاد القناة ولات كتنفس بالوجود ديالكم. نتوما هما المحرك ديالي فاش كيجيني العجز، وكنواعدكم ان القادم غيكون اكثر صدق واكثر قوة، وديما غنكون عند حسن ظنكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم اي جديد. تهلاو فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد.